الشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي أنت لل مرحبا بكم مشاهدينا الاعزاء، رجعنا لكم في ليالي رمضان ببرنامج موضوعنا اليوم. موضوع اليوم نشوف الناس قبل شلون كانوا بالرمضان وهسه شلون. تعالوا خلينا نشوف. رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب. رمضان كريم. علينا وعليكم حياتي. شلون شوي رمضان؟ والله الحمد لله زين. الرمضان هاي السنة نفس السنوات البقية لو؟ والله هو كله نفس الشيء، بس هالسنة يعني أنا أحس حلو لأن بأمان واستقرار وراحة، حلو يعني الحمد لله. الله يخليك. استاذ شلونك؟ الحمد لله. رمضان كريم. علينا وعليكم ان شاء الله، الله اعلى واكرم ان شاء الله. شلونك ويا رمضان؟ والله ما شاء الله زين، كل زين ما شاء الله، الحمد لله. هاي الرمضان نفس السنة يعني رمضان السنوات اللي فاتت لو غير؟ انا عن نفسي رايي انا اشوف هذا رمضان احلى، يعني رمضان اجانا بوقت ربيع، الجو حلو ما شاء الله. اي كركوك زين، العراق زين، وضع الحمد لله وضع زين. تحس الناس ملتزمين بالتقاليد الرمضان السنوات اللي فاتت لو تغيرت؟ التقاليد شوية التزام شوية شوية يعني، اي. يعني قبل كانوا وقت الفطور كل جوارين واحد يدز اكل للثاني. هاي العادات القديمة والاصيله العراقية القديمة شوية بدات شوية شوية تقل. اكيد بدات تقل. يعني وقت السحور الجوارين مثلا اكو فد عمود يدقون عليه حتى الجوارين يقوموا. ما هسه هاي شغلات هسه بوجود التكنولوجيا والموبايلات وكذا، هاي الشغلات تقريبا بدات تنقرض. اي نعم. يعني السنوات اللي فاتت كانت احلى ولا هسه؟ لا طبعا اكيد احلى، السابقة احلى كانت. اي. عاشت ايدك. شكرا. اهلا وسهلا. تسلم، شكرا. السنة بخير. رمضان كريم. علينا وعليكم ان شاء الله. شلونكم ويا رمضان؟ والله حيل زيني ما شاء الله. الحمد لله. واكو احسن من رمضان؟ لا. بعد رمضان هاي. مرحبا. رمضان كريم. عليكم عليكم ان شاء الله. تسلمي، شكرا. شلون رمضان؟ والله اجواء كلش حلوة الحمد لله. الحمد لله. تحس انه رمضان اللي قبل مثل هالرمضان اللي هسه لو غير؟ والله يعني تقريبا، بس ماكو يعني فرق شيء قليل، يعني رمضان كل اوقاته كله زين، اذا قبل ولا هسه هو رمضان يعني كله مبارك. صحيح، بس قبل مثلا يمكن الناس كانوا يمشون وراء التقاليد اكثر. مثلا وقت الفطور الجوارين ياخذون اكل البعض. موجود هسه لحد الان، موجود عندنا، موجودة هاي. بالعكس هسه بقى اكثر، انا اشوف اكثر والله. اي لا موجودة والله. يعني هسه احنا اذا ما ننطي لجيراننا احنا ما نرتاح. صحيح. اي والله. اكو بعض قالوا لا، مثلا اكو اختلاف بسبب التكنولوجيا، بسبب امور اخرى. لا لا موجودة الحمد لله، تقاليدنا موجودة باقية الحمد لله. اي لا موجودة. انتم ملتزمين بيها. ملتزمين بها ونبقى ملتزمين الى يوم القيامة. الله يكثر من امثالكم. ان شاء الله ان شاء الله. عاشت ايدكم. هاني. شكرا. سلمك. مرحبا. سلام. رمضان پیروز. خوش بسلامت پیروز و رمضان شلونه بلاتان؟ والله امسال خوشة في هناك گرمانية الحمد لله باشا. هیچ جیاوازیەک ئەبینی لە بین ڕەمەزانی پێشوو و ئێستا؟ والله رمضان پێشوو يعني تۆزە گەرم بوو، تا ئەم ڕەمەزانە الحمد لله باشە. ئەی پێشتر یعنی پێش 10 ساڵ؟ گەرم بوو طبعا گەرم بوو. کەسەکان چۆن بوون؟ چۆن مامەڵەیان نەکرد یان چییان نەکرد لە کاتی ڕەمەزان؟ ئەنن خەڵکەکە عادەتی ناگۆڕێتن، یعنی عادەتی کەرکووک خۆتەزانی عینەنە، یعنی ڕەمەزان گەرم بێ سار بێ و هەرچی بێ، یعنی خەڵکەکە ئیشی خۆیەکە، شەو دەرەچە بۆ چێخانە بۆ حەدیقەکان بۆ سەیرانە، یعنی خۆشە یعنی. پێشتر خەڵکەکان ئەتبینی زیاتر بە دوای نەریتەکان ئەکەوتن، مەتەلەن جیرانەکان کە وەختی بانک کاتی بانگە هات قابی خورمایانە برد بۆ یەکتری، یان کە وەختی سحور هات یعنی لە دەرگایان ئەدا. بەڵێ قەدیمەکان چۆن بوون، یعنی قابێت شتێکیان بۆیە نابێت بە بەتاڵی نەگەڕێتەوە، وانیە ئەگەر خورمایەشیانە لەوانەیە شتێتری بۆ دانا و قابەکە بۆ هینا، وا بوو قەدیمەکان وا بوو. الحمد لله يعني شەکە. عەینەن وەزعەکە تێک نەچووە، قەدیمەکان عەینەن ئیشی خۆیان ئەکەن. یانی ئێستا خۆشترە یان پێشوو؟ وەڵڵاهی هەر خۆشە، ڕەمەزان هەر خۆشە، یانی پێویست ناکا بلێی ڕەمەزان هەر خۆشە. ئێ ئێ. تۆ خۆت کوردی؟ بەڵێ. تۆ کوردی؟ نا تورکمانم. ماشاءاللە کوردێکەت زۆر باشە. ژنەکەت تورکمانە وەنیە؟ خێزانەکەم کوردە. وتی بە من خۆی کوردی ئەزانێ. ئیتر خۆشی تۆزێ کوردیەکەی باش نییە و لەناو تورکمانە گەورە بووە. خوا بتان بارێزێ. سەلامەت بی ئاخر. با لەگەڵ کچە جوانەکان قسەکەین. Hayırlı Ramazanlar. Teşekkür ederim. Size de. Hadi bu Ramazan tavne. Vallahi elhamdülillah çok iyiydi, davamlandı. İşte elhamdülillah iyi geldi. Çend ömrü? Ben 15. Harda devam etsen? Kal'ada. Hayır. Hayırlı Ramazanlar. Hayatım sana da hayırlı Ramazanlar. Hoş geldin. Ramazan ne savne? Hamdolsun çok güzeldi. Yani bir Olsan? hamdolsun taban. Yani o yardım etsen? Ekid ekid. Bu zor olsun sağ ol. Sağ olasın. Hoş geldin. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما لا لا تنقضي أنت للروح دواء. مرحبا. مراحب حياتي. شلونك؟ تمام قلبي. رمضان كريم. علينا وعليكم. شلون شوي رمضان؟ والله الحمد لله ماشي الحال. شلون تشوفين رمضان؟ نفس سنوات القبل لو هسه غير؟ لا طبعا شيء اختلف، يعني ناس اختلفت، الروتين تغير مو مثل قبل. اي شيء اختلف هواي. التقاليد اختلفت لو نفس؟ طبعا التقاليد اختلفت وماكو شيء بقى مثل قبل، يعني الناس تغيرت. قبل الجوارين كانوا بوقت الافطار ياخذون. بلي صحيح، كانت ناس تودي الناس وناس تروح على ناس بلي هسه اي انقطعت مو مثل قبل. اي اي والله. شنو سبب هذا التغير؟ اتوقع يعني انتقالات الناس ما استقرت بمكان واحد بدخول داعش، انا هيك اتوقع يعني. هل التكنولوجيا سببت تغيير؟ طبعا التكنولوجيا هي السبب، يعني هسه اغلبيتها اكثر شيء على الموبايل. اي اكثر شيء على الموبايل، يعني تلقين دائما بالليل سهران وبالنهار اي نعم. اي والله. شكرا عاشت. هلا قلبي، اهلا وسهلا بك. ئەم ڕەمەزانە وەکو ڕەمەزانیەکانی پێشووە یان جیاوازی هەیە؟ وەڵاهی بەلایەن منەوە وەک بزانمەوە بیستومانە ڕەمەزانی جاران تام و لەزەتی جیا بوو، کەسایەتی هەبوو، دراوسەکان ئاگایان لە یەکتری بوو، ئەو شتێ بیخواردایە لە ماڵی خۆی بەشێکی کردە قاپێکەوە بەشی دراوسەکی لێیە، یعنی هاتوچۆ هەبوو زیاتر، خەڵکەکە ئاگای لە یەکتری بوو. بەلای ئێمە یعنی ئەو کاتە تام و لەزەتێکی تایبەتی هەبوو. جیلی ئێمە یعنی پێشوو تام و لەزەت هەبوو، ئەمووی کە کۆ بوویتەوە ئێستا بە ناشکری نەبێ ناقەت وەک ئەو تام و لەزەتی جارانی نییە. چی شتی ئەوانەی گۆڕی؟ زروفەکە وای کرد، یعنی وا هەستەکەم هەموو شتێک گۆڕا، دنیا گۆڕا، بە عامی خەڵکیش هەر کەس لەلایەن خۆیەوە. هیچ هۆکارێک نابینی ئەو شتە؟ یعنی هۆکارەکەی لەوانەیە ئەم تەکنۆلۆژیایە بێ، ئەم پێشکەوتنە بێ، ئەم جیلە هەمووی مۆبایل و ئەتەرنێت و فەیسبوک و ئیتر کەس ئاگای لە کەس نەما، هەر کەس خەریکی ئەوەیە. وا هەستەکەم جاران ئەو شتانە نەبوو، یعنی تەنانەت تەلەڤزیۆن سەتەلایتیش نەبوو. حتی جیرانەکان ئاگایان لە یەکتری بوو زیاتر. بە تەئکید، نەک ڕەمەزان، لەوانەیە نازانم تەعزیەکە بووە جیرانەکەی تر تا چەند هەفتەیەک تەلەڤزیۆنی داناگیرسان، یان احترامەن بۆ ئەو دراوسێی. بەس ئیستا ناباوەڕ ناکەم ئەو محەبەتە و ئەو شتە مابێت، بەداخیشەوە. یعنی ڕەمەزانی ئێستا خۆشە یان پێشوو؟ بەلای منەوە ڕەمەزانی جاران پێشوو، بەلای منەوە تایبەتمەندێکی یعنی بەڕاستی شتێکی خۆش بوو. زۆر سوپاس. دەست چاوەکەمی بەخێر بێن بەڕێزن سەرچاو. مرحبا. اهلا وسهلا بك. شلونك؟ والله الحمد لله بخير. رمضان كريم. رمضان كريم عليكم اجمعين. شلونك ويا رمضان؟ والله يعني ماشيين ويا شهر رمضان، يعني زين. الحمد لله. تحس رمضان اللي قبل كان مثل هسه؟ نعم نفس الشيء، بس هي حسب الفصول، يعني. تصادف شهر رمضان يجي شتاء، تصادف شهر رمضان يجي صيف. يعني ايام شهر رمضان اللي يصادف صيف يعني نلقاها الصوم اصعب. ليش؟ الحر ياثر على الصائم والمرض ما يتحمله. اي نعم هذا. Okay، وبالنسبة للتقاليد، يعني قبل كانوا يلتزمون بالتقاليد اكثر، مثلا جوارين ياخذون اكل وقت الفطور البعض. لحد الآن موجودة، الجوارين يحترمون البعض شهر رمضان، بس التقاليد القديمة اللي كان أحلى عندما كان شهر رمضان يصادف الصيف الناس ينامون بالأسطح، اي نعم، فياخذون الدله مال ماي والرقي والبطيخ، الفواكه، حتى وقت السحور يتسحرون بشيء خفيف. هذا فالعادات الشعبية يعني مع تطور المجتمع ها مو يعني اختفت، يعني بعض العادات اختفت. شهر رمضان هي تبقى شهر رمضان ان شاء الله، ما تتغير على هالشيء يعني. والعراقيين ان شاء الله يعني دمهم طيب، هم ناس طيبين دائما، يعني تلقاهم. انا عندي اصدقاء، اي نعم، اشكرك وامثالكم همين. يعني اني لحد الان اروح البيوت اصدقاء القدامى، من يشوفوني يشبشون بي، مو مصافحه يعني، هذا حقيقه، مو يعني هذا، يشبشون بي ونقعد ساعات ساعات يعني نستذكر ايام الشباب، ايام الطفوله، ايام يعني اكو يعني العراقيين هم. نقول رمضان قبل ولا هسه؟ نعم، رمضان كريم، يعني رمضان هسه او قبله هي نفس الشهر، يعني الفريضة هي نفس الفريضة، بس من حيث التغييرات يعني قبل ما كان اكو اسواق كبيرة مثل هذا نتمشى به، مدن العاب، يعني كنا نروح المدينة الالعاب، هسه كهربائيه، حدائق، ولو هم بها نقصان كبير، بس ذاك الوقت كان مراجيح خشبيه او حديديه كلها عمل يدوي، يعني ديلاب الهواء. هسه ابسط، يعني صار يعني بيها تغييرات، بس تغييرات شنو؟ التكنولوجيا يعني غير، يعني الطفرات، القفزات العلمية غير من يعني طباع البشر. هسه يعني مثلا احنا قبل تليفون ارضي كنا مثلا نخابر مثلا واحد، هسه لا، كل من موبايله بجيبه ويريد يخابر اي واحد، فيسبوك، واتساب، رسالة نصية عاديه، مكالمة عاديه، يعني ماكو اي تغيير. شكرا، عاشت. اهلا وسهلا بكم. Necə sən Ramazandan? İyi الحمد لله. الحمد لله. Necədir bu Ramazan? Hoş da hava güzel. Yani çok zahmet değil oruçluk. Tamam. Ramazan bundan evvel, aynen bu Ramazan təkidi. Yani 2-3 il bundan Daha evvel. iyi. Bu yıl daha iyi. Çünkü evvel sıcağa düşürdü. Şimdi serin olduğu için biraz daha hak yani daha rahattı. Tamam. Herkes. Evvel تقليد، yani التقاليد. Evvel indi kimin idi, yani ayrıydı. Yani getdi təqlid. Ya bununkiyle evvel aynı fark etmez. Okay. Evvel iftar vakti alem yani qonşular yemek aparardılar birbirleri için. Indi o qalıb. Şimdi yok böyle değil. Şimdi evvelki kimin değil. Eski mantakalar, eski mahalleler, arkadaşlar ev eve yakın, akrabalar birbirine yakın ederler bunun. Ne için o kalmadı? Vallahi ne bileyim işte böyledir. Yani teknolojiye tesir etti buna. Herhalde, herhalde, herhalde. Teknolojiye tesir etti bu şeye. Tabii. Herkes bir yana düştü. Evvelki kimden herkes kalmıyor böyle evvelki kimin sık sık ev yanı birbirine yakın hatta yani bu tekalidi şey etsin. Yani indi hoş Ramazan yani evvel. Vallahi tabii evvel daha güzeliydi. Evvel daha hoşuydu. Sağ ol abla. أهلا وسهلا. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما، لا لا تنقضي أنت للروح دواء. رمضان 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 يا. ووصلنا لنهاية حلقتنا وياكم. ليش نقول دائما قبل كان أحلى، قبل كانت كذا، قبل هيجي؟ لأن قبل أشوف أنه المودة والرحمة كانت أكثر. اليوم عالم التكنولوجيا أثر علينا هواية، بحيث المودة والرحمة قلت. الجوارين صاروا يعني ما يهتمون هواية التقاليد اللي كان قبل بالرمضان. أتمنى لكم رمضان سعيد، يا رب تكونون بخير وتنتبهون على حالكم، ومع السلامة.